اما حقيقة واحد عايش الدور، بالفعل عايش الدور، هو السيد نعيم عبعوب. سيد نعيم عبعوب صاحب نظرية زرق ورق، تتذكروها ولا لا؟ شنو هي دبي؟ هي شنو هي دبي؟ عم يعوف دبي، ما زرق ورق، شنو يا مدينة تعجبك بالدنيا. نعيم عبعوب صاحب نظرية بغداد أنظف من كل مدن العالم، أنظف من 70 مدينة. شوف ايش قال. بغداد لا تزال أفضل وأجمل وأحسن وأفضل المدن في العالم بغداد. ونعيم عبعوب صاحب أشهر أيابا بالتاريخ. أيابا مو أنتم. ونعيم عبعوب عايش الدور، الآن يلتقي مواطنين وعايش الدور أنه صدام حسين الجديد. صدق كذب؟ لا، تأكدوا شوفوا. عني نجينا أبد ما حمنا الدروب، وانت تستاهل الجية طيب وأبيض قلوب. قلب عبعوب يابا انت بالديوان عرفك معدل وحكيك ذهب، انت يا بحر الكرامة تجري المايك عذب، انت تستاهل الجية وبيك زامط يا علم، وانت يا توصل الخوة ودوم بالزينة تهم، يابا انت المعدل ترغبة ابد ما تهوى الاغم، زلمة الما يخيطفتوك يابا بن عبعوب، زلمة الما يخيطفتوك يابا بد ما جيت طارية تميزة لمة الديوان، من تقعد استادية يابا ترى الماخ الصفر معروف ومبين لخذ مية، وانت يت بيض وجوه بانت كلمة عاجية، والمثلك طيب نختاره، والمثلك طيب نختاره، والمثلك طيب نختاره، والمثلك طيب. اخوة باشا ناصر بالملعب، اخوة باشا ناصر بالملعب، اخوة باشا ناصر بالملعب. والله ردعت على اللي يصفقون، هو سوى حتى صفقوا له، والله صدق سوى. يعني شنو قدمه من خدمات بحيث صفقتوا له، شنو قدمه من انجازات بحيث صفقتوا له. هو احنا نصنع الطغاة، ترى احنا نصنعهم، سوى مثل الالهة مال التمر مال قريش وناكلهم من الجوع، من يوقعون اول واحد نضربهم، ومن يصعدون اول ناس نصفق لهم. احنا خلينا نخجل من نفسنا. اما هو والله اتمنى بالفعل يقلد شيء يحقق انجاز، مو يقلد ديكور وشكل ولبس، لا قلد لنا انجازات على الارض. شوف العالم ايش قدم، شوف مهاتير محمد مثلا ايش قدم، ايش سوى من ماليزيا، سوى مثلها. شوف محمد بن راشد سوى بدبي، سوى مثلها. شوف حمدان بن زايد سوى بابو ظبي، سوى مثلها. اما الدور اللي عايشه نعيم عبعوب، نعيم عبعوب الان عايش بال 79، بلكت يشيل الشايب ويصير بداله. من هو الشايب؟ من البداله؟ التاريخ يعيد نفسه. نعيم عبعوب عينه على كرسي الحكم، فهل سيعطى الولاية ويبدي نعيم عبعوب ولايته الاولى كرئيس حكومة بعد ان يشيل الشايب ويقصيه ويصير بداله؟ التاريخ يعيد نفسه للاسف.